Singapore. مرحبا. العيش والعمل بسنغافورة حلم يتقاسمه الكثير من الناس حول العالم. إذا أنت عم بتخطط هلأ للعمل بسنغافورة أو اوريدي عندك تأشيرة عمل بسنغافورة، فهذا الفيديو لإلك. تابع الفيديو للآخر عشان رح خبركم على بعض النقاط بموضوع التغييرات اللي حدثت بسنغافورة إذا بدكم تقدموا على تأشيرة عمل. أكيد سامعين عن بلد اسمه سنغافورة، بس إذا أنت شخص مش سامع عن سنغافورة قبل مرة، سنغافورة بلد صغير تقريبا ما بيتعدى مساحته 800 كيلومتر مربع، موجود على حدود ماليزيا، قريب على الفلبين، قريب على تايلاند، قريب على فيتنام، من البلاد المتقدمة عالميا. سنغافورة يعتبر ثاني أغنى بلد بالعالم، مش بس هيك، سابع أأمن بلد بالعالم. وعلشان إنه سنغافورة بلد متقدم عالميا، كل سنة بيتواجد صناعات جديدة ووظائف عمل جديدة، وبتلاقي إنه كتير من الوافدين حول العالم بيحبوا يجوا على سنغافورة. هي البلد سنغافورة تجذب الناس من أي بلد بالعالم لحتى يجوا يشتغلوا هون. سنغافورة هي بلد صح إنه صغيرة بالحجم، بس إنجازاتها تعدد بعض الدول الأكبر منها ب 100 مرة. اوكي، هلا رح اخبركم على التغييرات الحاسمة بموضوع تأشيرات العمل هون بسنغافورة. بس قبل ما اخبركم لازم تعرفوا انه السلطة اللي بتتحكم بموضوع التأشيرات هي اسمها المينستري اوف مان باور او مام، الاسم المختصر. هي وزارة القوى العاملة بسنغافورة، هي السلطة اللي بتتحكم بموضوع التأشيرات العمل هون بسنغافورة. وهي الوزارة، وزارة القوى العاملة أو المينستري اوف مان باور هون بسنغافورة، أعلنوا عن هول التغييرات اللي حدثت بموضوع تأشيرات العمل بسنغافورة. قبل ما نكمل كمان رح أخبركم عن أنواع التأشيرات العمل بسنغافورة. في أكثر من نوع تأشيرة عمل هون بسنغافورة. أول نوع رح أكلمكم عنه اسمه الإي بي. موضوع الإي بي هي تأشيرة بتستهدف المهنيين أو المديرين التنفيذيين اللي بدهم يجوا يشتغلوا بسنغافورة. والنوع الثاني لتأشيرة العمل هون بسنغافورة بسموها الأسباس. هي بتستهدف الموظفين المهرة من المستوى المتوسط أو semi skilled workers. هذه بتتطلب راتب أقل من النوع الأول اللي خبركم عنه قبل شوي اللي اسمه EP. والنوع الثالث لتأشيرة العمل هون بسنغافورة هي للعمال المهاجرين عادة في الإنشاءات، الصناعات والخدمات. بعد ما خلصنا في نوع ثاني كمان لتأشيرة العمل هون بسنغافورة اسمها البيب أو الانتري باس، وهذه بتستهدف الكبار المهنيين ورواد الأعمال هون بسنغافورة. وحديثاً سنغافورة أعلنت عن تأشيرة جديدة اسمها تيك باس، وهذه بتستهدف الأشخاص في قيادات عالية بشركات التكنولوجيا هون بسنغافورة. هالمرة التغييرات اللي حدثت هون بسنغافورة بموضوع تأشيرات العمل أصابت النوع الأول والنوع الثاني للتأشيرات العمل اللي كلمكم عنهم قبل شوي. إذا بتتذكروا النوع الأول هو الإي بي والنوع الثاني هو الأسباس. هالتغييرات معظمها أصابت هول النوعين من تأشيرات العمل. هناك 3 تغييرات حاسمة بموضوع تأشيرة العمل هون بسنغافورة. تغيير رقم 1 هو زيادة الرواتب المطلوبة لحتى تقدروا تقدموا على عمل هون بسنغافورة. على مر السنين وزارة القوى العاملة أو المينستري اوف مان باور هون بسنغافورة زادت الرواتب المطلوبة لحتى تقدروا تقدموا على تأشيرة عمل هون بسنغافورة. في عام 2020 زادوا الراتب مرتين. يعني إذا أنت حابب تقدم على النوع الأول لتأشيرة العمل مثل الإي بي اللي كلمكم عنها قبل شوي، قبل مثلا ب 2020 الراتب المطلوب كان تقريبا بحدود 3900 دولار سنغافوري، زادوه 600 دولار صار 4500 دولار لحتى تقدر تقدم على تأشيرة عمل اي بي هون بسنغافورة. وبعد سنتين عم نتكلم نحن سنة 2022 رجعت وزارة القوى العاملة هون بسنغافورة زادت الراتب المطلوب لتقدموا على تأشيرات العمل هون بسنغافورة. وهذه إشارة إنه سنغافورة هلا عم بتشدد بموضوع تأشيرات العمل بسنغافورة، ومش عم يقبلوا أي شخص،
عشان هيك لازم تتابع الفيديو للآخر لحتى تعرفوا التغييرات الثلاثة كاملا. تأشيرة عمل EP هون بسنغافورة كانت 4500 سنة 2020، وهلا ابتداء من 1/9/2022 زادوها $500. يعني لازم يكون ريد باك $5000 لحتى تقدر تقدم على تأشيرة عمل النوع الأول هو EP. بس انتبه، إذا أنت من الأشخاص اللي بتشتغل بالقطاع المالي ريد باك لازم يكون $5500 سنغافوري، غير للأشخاص اللي بيشتغلوا بقطاعات تانية راتبهم لازم يكون $5000. بس إذا بتشتغل بالقطاع المالي ريد باك لازم يكون $5500 سنغافوري. إذا أنت الشخص اوريدي موجود بسنغافورة وعم تشتغل بسنغافورة وإجا وقت تجديد تأشيرة العمل لك هون بسنغافورة، لازم يكون عندك علم إنه ابتداء من 1/9/2022 هالتغييرات رح تنطبق عليك. خلينا ننتقل على التغييرات بموضوع النوع الثاني لتأشيرات العمل بسنغافورة هو الأس باس. الأس باس ابتداء من 1/9/2022 حيكون في تغييرات مماثلة للي حدثت بموضوع النوع الأول هو الEP. الأس باس من 1/9/2022 إذا بتشتغل بقطاعات غير القطاع المالي ريد باك لازم يكون $3000، وإذا بتشتغل بقطاع المالي ريد باك لازم يكون $3500 لحتى تحصل على تأشيرة العمل اللي بنسميها أس باس هون بسنغافورة. خلينا نتكلم هلا على التغيير رقم 2 بموضوع تأشيرات العمل بسنغافورة. هذا التغيير بيصيب الأشخاص اللي أعمارهم فوق 40 سنة. إذا أنت شخص عمرك فوق 40 سنة انسى التغيير رقم 1 اللي هكلمكم عنه. هلا رح كلمكم عن التغيير رقم 2 للأشخاص اللي بتراوح أعمارهم فوق 40 سنة. إذا أنت شخص بدك تجي تشتغل هون بسنغافورة وحابب تحصل على التأشيرة EP هون بسنغافورة وعمرك بتراوح فوق 40 سنة، الراتب الجديد اللي بأهلك للحصول على هذا النوع من التأشيرة لازم يكون $10,500 سنغافوري إذا بتشتغل في قطاع غير مالي، أو إذا أنت بتشتغل بالقطاع المالي ريد باك لازم يكون تقريباً $11,500 سنغافوري لحتى تقدر تحصل على تأشيرة العمل الEP هون بسنغافورة. بعدنا عم نتكلم هلا على موضوع الأشخاص اللي أعمارهم فوق 40 سنة اللي بدهم يجوا يشتغلوا هون بسنغافورة، بس هلا رح نتكلم عن النوع الثاني هو الأس باس. التغييرات اللي حدثت زادوا الراتب المطلوب اللي بأهلك لتقدم على تأشيرة العمل اللي اسمها أس باس هون بسنغافورة. لتقدم إذا أنت شخص وبدك تشتغل بسنغافورة مش بالقطاع المالي ريد باك لازم يكون $4,500 سنغافوري لحتى تقدر تقدم على تأشيرة العمل، أو إذا أنت من الأشخاص اللي بتشتغل بالقطاع المالي وبدك تقدم على الأس باس ريد باك لازم يكون $5,500 سنغافوري لحتى تتأهل تقدم على هذه التأشيرة. إذا أنت شخص بتشتغل بقطاع غير مالي وبدك تقدم على فيزا اسمها اي باس، تأشيرة عمل اي باس، الراتب اللي بأهلك لتقدم على هالتأشيرة لازم يكون $4,500. وإذا بتشتغل بالقطاع المالي ريد باك لازم يكون تقريبا $5,500 سنغافوري. وإذا أنت شخص بدك تشتغل بسنغافورة وبدك تقدم على تأشيرة عمل اسمها أس باس، إذا بتشتغل بقطاع غير مالي ريد باك لازم يكون تقريبا $3,000 سنغافوري، وإذا بتشتغل بقطاع مالي ريد باك لازم يكون $3,500 سنغافوري. إذا عم تسأل على موضوع الراتب اللي بأهلك لتقدر تاخذ تأشيرة عمل بسنغافورة، في عوامل كثيرة بتأثر بموضوع تأشيرة العمل بسنغافورة، وواحد من العوامل اللي كلمتكم عنه هو العمر. إذا عمرك فوق 40 سنة الراتب بيختلف، وإذا عمرك أنت تحت 40 سنة الراتب بيختلف. آخر تغيير هو التغيير رقم 3 رح كلمكم عنه هون بسنغافورة. وزارة القوى العاملة أو المينستري اوف مان باور هون بسنغافورة نزلوا نظام جديد اسمه كومباس أو البوصلة. هذا النظام عبارة عن نقاط الشخص اللي بده يقدر يقدم على تأشيرة عمل بسنغافورة. مثلا إذا عندك أنت شهادة معينة تقدر تاخذ نقاط على هالشهادة، أو خبرة تقدر تاخذ نقاط،
أو مثلا الراتب المطلوب لحتى تقدم على هذا الشغل، كمان بيعطوك نقاط وبيجمعوا النقاط كلياتهم مع بعض، وحسب هذا النقاط بيقدروا يقرروا إذا أنت بتقدر تاخد أو يعطوكم تأشيرة العمل هون بسنغافورة. وهذا النظام الكومباس بسنغافورة حيصبح صار المفعول بسنة 2023. أنا بعرف إنه المعلومات اللي خبركم عنهم عن موضوع تأشيرة العمل بسنغافورة كثيرة وصعب الشخص يستوعبها مرة واحدة، خليني أقدمكم ملخص صغير بسيط مفيد عن موضوع تأشيرة العمل بسنغافورة. قبل ما أخبركم عن الملخص، شوف ما شاء الله، شوف هالشلال وراي ما شاء الله. سنغافورة ثاني أغنى بلد بالعالم، سابع أمن بلد بالعالم، من أفضل البلدان بالعالم. إذا أنت الشخص بتشتغل هون بسنغافورة أو بدك تشتغل بسنغافورة بقطاع غير مالي، راتبك لازم يكون 5000 سنغافوري. وإذا أنت شخص بتشتغل بقطاع المالي، راتبك لازم يكون $5500 إذا بدك تحصل على تأشيرة عمل اسمها EP. وإذا أنت شخص بدك تشتغل بسنغافورة وتقدر تحصل على تأشيرة العمل النوع الثاني هي الأسباس، إذا بتشتغل بقطاع غير مالي راتبك لازم يكون $3000 سنغافوري، وإذا بتشتغل بالقطاع المالي راتبك لازم يكون $3500 سنغافوري. ولازم يكون عندكم علم إنه في هناك عوامل مختلفة بتأثر بموضوع تقديم على تأشيرة عمل بسنغافورة، وأنا اوريدي كلمكم بهذا الفيديو عن عامل هو العمر. إذا أنت عمرك فوق 40 سنة المتطلبات بتختلف عن الشخص اللي عمره تحت 40 سنة. انتبهوا أنتوا عم بتقدموا على تأشيرة العمل بسنغافورة عشان المتطلبات بتختلف من عمر لعمر. إذا أنت شخص كنت عم بتتابع هذا الفيديو ولقيت هذا الفيديو مفيد، حتى لو ما لقيت الفيديو مفيد قولوا لنا بالتعليقات، إن شاء الله رح نحسن المحتويات اللي عم ننزلها على قناة بلال فلوجز عربي بسنغافورة. وإذا بتحبوا معلومات جديدة مفيدة بموضوع العمل أو العيش هون بسنغافورة، ما تنسوا الاشتراك بقناة بلال فلوجز عربي بسنغافورة، وإن شاء الله حنتابع بهذا الموضوع المحتويات اللي بتكلم عن معلومات مفيدة بموضوع الشغل والعيش هون بسنغافورة. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وما تنسوا تسووا لايك وشير وتشغلوا جرس التنبيه. In Arabic, I'm from Lebanon, you say marhaba. Oh, what? Marhaba. Marhaba. Yeah, perfect. Yeah, marhaba. Marhaba. That means hello. Yeah, where are you from? Singapore. Singapore. Ni khwei shu Huawei ma? Yeah, wo gan kai shi shui si Huawei. Dan shi wo da Huawei bu hao. Yeah. So, yeah. أنا وماشي هون بالحديقة لقيت Hello from Singapore. Marhaba. Yes, correct. مرحبا.